بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبابي الكرام، تعالوا النهارده نشوف القصة الجميلة دي ونشوف إيه اللي هيحصل فيها ونعرف منها كيف أنشئت جامعة من أكبر جامعات العالم. توقف القطار في إحدى المحطات في مدينة بوسطن الأمريكية ونزل منه زوجين، زوجة ترتدي ملابس قطنية شكلها يعني متواضع جدا، وزوج يرتدي بدلة عادية جدا مصنوعة يدويا، ويبدو إن هو اللي صنعها بإيده لأنها كانت تبدو رثة وتبدو في هيئة غير يعني جميلة. نزل الزوجين وتوجهوا إلى مكتب رئيس جامعة هارفارد الأمريكية وطلبوا مقابلة رئيس الجامعة. السكرتيرة أول ما شافتهم وبصت لمنظرهم كده قالت إيه دول جايين عايزين إيه دول؟ فقالت لهم هو المدير الحقيقة أو رئيس الجامعة مشغول جدا جدا النهاردة فمش هيقدر يقابلكم. كانت بتقول كده عشان يزهقوا له، طب خلاص هنجيله تاني ويمشوا ويزهقوا. فردت الزوجة وقالت سننتظره بكل ثقة. قعدت الست وقعد زوجها ساعات طويلة جدا منتظرين، لا يبدو عليهم ملل ولا يأس ولا ان هم هيمشوا، قاعدين لدرجه ان السكرتيره نفسها اتضايقت وقالت الناس اللي قاعده مش عاوزه تقوم دي. فدخلت لرئيس الجامعه وقالت له في اتنين قاعدين بقالهم فتره طويله جدا ومصممين يقابلوك ومش هيمشوا، فلو تفضي بس دقايق وتشوف عايزين ايه عشان نخلص منهم. فقال لها خليهم يتفضلوا. اول ما دخلوا بص لهم كده من فوق لتحت، قال الناس عايزيني في ايه دول؟ فالست اتكلمت وقالت له انا عاوز اقول لحضرتك ان ابني كان بيدرس هنا في الجامعه وكان مبسوط جدا في الجامعه لكن مات في حادثه سياره، فاحنا عاوزين نعمل حاجه تخليدا لذكراه في الجامعه. فقال لها حضرتك احنا لو كل واحد ابنه مات او بنته ماتت عملنا له هنا تمثال عشان نخلد ذكراه، يبقى الجامعه دي بقت نصب تذكاري ما عادتش جامعه للتدريس. فقالت له حضرتك انا مش بتكلم على الجامعه تعمل له نصب تذكاري، انا بتكلم على ان احنا نعمل مبنى كامل ونسميه باسمه. فضحك كده وبص لها بسخريه تاني قال لها مبنى كامل؟ انت عارفه حضرتك الجامعه دي كلها متكلفه حوالي 7.5 مليون دولار، والكلام ده كان سنه 1884، يعني من اكتر من قرن وربع تقريبا، قرن وكده يعني. الست بصت له كده، هو طبعا افتكر ان هو القى عليهم قنبله وهم مش هيقدروا يتكلموا. فالست بصت لزوجها وقالت له سيد ستانفورد، تخيل احنا على كده نقدر نبني جامعه كامله مش مجرد مبنى لابننا. وخدوا بعضهم ومشيوا وتوجهوا الى احدى الولايات الاخرى وبنوا جامعه ستانفورد اللي مشهوره جدا على مستوى العالم. يكفي ان حضرتك تعرف ان مؤسس جوجل، ياهو، اليوتيوب متخرج من جامعه ستانفورد هذه. مالكولم فوربس اللي هو صاحب جريدة فوربس الاقتصادية العالمية المشهورة هو اللي حكى الحكاية دي بنفسه. ويعني الحكاية موثقة تقدر تقول منها إن لا تتسرع ولا تسئ الحكم على الناس من مظهرهم، ولا تعطي أحكام قبل أن تقف بيديك على جميع الحقائق. أنا دايما بأكد على النقطة دي وبعمل عليها أكتر من فيديو لأن ناس كتير بتخسر. تخيلوا رئيس الجامعة ده خسر 7.5 مليون دولار، كانوا ممكن يتحطوا إسهام تعليمي في الجامعة بتاعته هارفارد وتكبر وتبقى بدل ما هي جامعة، وهي جامعة طبعا كبيرة جدا، تبقى أكبر وأكبر لمجرد إنه أساء الحكم على شخصين. لا تسئ الحكم على أحد وما تبصش لحد بصة وأنت شايف إن هو يعني قليل بالنسبة لك، ربما يكون معاه اللي لا تتخيله. دائما لا تنظر إلى مظهر الناس ولكن انظر إلى جوهر الناس. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا هنا. أترككم في رعاية الله وأمنه، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.